المخ تاعك يخلط مولاي. ها مكلاطي، كاش ما يزيد؟ مولاي، على بالك بلي البنكة طردقوها؟ على بالي. بنسقسيك مولاي، علاه الدراهم ما خلاهمش عندك انت مشي خير؟ روح قول لهم انت، هاملك قدامك، روح فهم. يا اخي عباد، يا اخي والله العظيم يا اخي. شوف فحشوش، ما تبداش تبليسه ما تبليساش، هذا شيء ماشي شغلي. حنا دراهمنا وراهم. عند السراقين. رانا نديرو في l'enquête باش نعرفوا شكون اللي قام بالعملية ونوقفوا المسؤولين. اسمع اسمع، الناس كل في هذه المملكة على بالهم باللي بيت المال محروسه الليل مع النهار. الشيء اللي عليكم تقولوا لنا كيفاش الناس هذو دخلوا سرقوا راحوا واحد ما شافوا. إيه صح، واحد ما شافهم. كي نعرفوا كيفاش نجي نقول لكم. انتم اللي قلتونا باللي لازم تحطوا دراهمكم في بيت المال، وذرك تدوروا علينا، ما على بالناش بكم. رجعونا دراهمنا ايه. و déjà مولاي عاشور وراه، علاش ماشي هو اللي يجي يهضر معانا ولا في وقت الصح يتخبى؟ عندها الحق، ورا مولاي عاشور، ورا مولاي عاشور، ورا. الفرد بالطيكوك زادوا له البندير، هذا وش خصها المملكة، يسرقوا لها بيت المال يا حليل. هيا الفهم هيا. يا رزان رزني روحك، ها وليدك دار طرطيقه، وش بيك؟ كيفاش حبيتيني ندافع عليه؟ هاو سرق. اسرق، حرق جامع. لا لا، حاشا حاشا، طرطق بوينكا هك صغير وطابرك. يا رزان كنت نقول لك زيريه زيريه، قلت لا لا، هاو زعف هاو تنوى هاو ما تعشاش، هاي شنو له تشيكولا. هاي لك درك رجلي هذوك انت. سي عاشور، لقمان لعبوا له براسو، ولدي ونعرفو مسكين نية. مسكين.